تخففي. بتريدي شيء غيره؟ لا سلام. ان شاء الله الف مبروك. معوضين ان شاء الله، الله معكم، مع السلامة. مرحبا من خالتي. خير، شو بدك؟ شيء بارك لك بعرس ابنك. ايه الله يبارك فيك، غيره؟ اكيد راح يكون مشرشح مثلكم. لا تزعلي نهاري، بدنا نعمل هون بيكون احسن لك. ها؟ راح انقلع، بس بدي اقول لك استور على عملتك مع هدى قبل ما تكبر وتنفضح بين الناس، وانا بعرف الطبخة كلها من طقطق للسلام عليكم. ايوه، شو الطبخة اللي بتعرفها والله؟ انت بتعرفها ابن خالتي، بتعرفها. السلام عليكم. شو اللي كاشفة هذا رياض؟ شو اللي كاشفة؟ دخيلك يا ربي تسترني، دخيلك يا ربي تسترني. مين؟ أنا أبو خالد، افتحي. شو بدك؟ عاوزك كلمتين. شوفي. شو شوفي؟ قولي لي لشوف. شوفي بينك وبين رياض. أنا؟ ما في شيء بيني وبينه، الله وكيلك ما في شيء بيني وبينه. لكن ليش عم يهددني فيكي؟ بشو عم بيهددك صاري؟ لك أنا اللي لازم أعرف شو في بينك وبينه، لحتى جاي بعين وقحة عم يهددني ويقول لي الصور على عملتك السودا معودة، شو صاير بينك وبينه؟ والله مو صاير شيء بيني وبينه، أنا أساسا ما بعرفه، ما بعرفه غير لما بعته نص البيت. يلا لا يعطيك العافية على عملتك السودا هي، يلا لا يعطيك العافية، روحي روحي. طيب بعت لي همسات اللي بعته نص البيت بقى. كله منك يا ابتهال، عمايلك السودا وصلتنا لهون. الله لا يأشعك الخير بجاه لا إله إلا الله. بعدي اسمه هالرب، بعدي اسمه، اختي من الاول مبينة مو ظابطة القصة، بعدي اسمه. شايفه؟ مو ظابطة. والله خير ما عملتي يا خاله. ام حاتم عندي رح اجيب لك عروس بتطير العين، الطف واظرف واحلى وانغش من بهيه، واما اكابر بتصوم وبتصلي وفهمك كفاية. ريحي لي حالك شامية، ريحي لي حالك. ام حاتم شايفت له عروس بتطير لبنات العقل من حاله ثانية. ايه لا امانه، مين هي؟ مين هي امانه ام حاتم؟ ما في داعي تعرفي، لسه بتحسي لي قلتك بكل شيء، بس يصير النصيب ويروحوا الرجال ليطلبوها بتعرفي. مبروك يا عاصم، مبروك. الله يبارك فيك ان شاء الله. آية الرزق. وهيدا المفتاح حطه هون، ما بأمن. لا احسن احسن. السلام عليكم. اهلا وعليكم السلام. خير سيدنا، شو ليش فتحتوا الدكان؟ نعم نعم نعم، انت لا عم تسأل يا سيد نظمي؟ عم نتفزلك، مشان الله لا تواخذنا. وينك ابو خالد؟ من اليوم ورايح هي الدكانه اللي شايفها مثل دكانتي انا اللي حبيع واشتري فيها. شو هالحكي؟ ان شاء الله كل يوم نشوفك هون بالسوق بخلقتنا. إيه لا يكون مو عاجبك تاج راسي. أنا شو عم بسمع يا سيد نظمي؟ ما يكون مش عاجبك إنه عاصم هو اللي استلم الدكان؟ شو هالحكي؟ أعوذ بالله سيدنا، عاجبني ورجلي فوق رقبتي كمان. السلام عليكم. وعليكم السلام، يفضح حريشتك بهالعين، ومن شر حاسد إذا حسد. مبروك سيد عاصم الدكان، مبروك. ولك الله يبارك بعمرك عديل. عسكر. إن شاء الله، إن شاء الله بيقبر قلبي هالعديل هيك. ها عرفت كل شيء على اللي عامله معك ابن خالتي نظمي، فإذا إجا يوم وانفضح قدام الناس بتقولي على العملة السوداء اللي عملها معك، وإنك أنت حبلة منه مش من غيره. لا لا أنتي اوعى تنكري، أنا عم حذرك لأنه أنا بحكي كل شيء سمعته عليكي وكل شيء عملتوه أنت وابن خالتي نظمي. بخاطرك.